Bonjour tout le monde et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va voir activité de lecture qui se trouve dans l'unité 2. Donc, اليوم Inch'Allah, on va voir le son ou et le son et. كنقول le son يعني شي حاجة كنسمعها من كنطقها او كتسمعها في ودنك او متفقين ولا اي. دونك هذه هي او وهادو كاملين كيتكتبوا بطرق مختلفة ولكن كاملين في النطق ديالهم كيتنطقوا بنفس الطريقة. دونك اي اي متفقين. دونك من تشوفوا اونتر كروشي من بين معقوفتين مكتوبة او معنيتها لو سون او. من تشوفوا بين معقوفتين هاد الرمز غتعرفوا باللي كنقصدوا بها لو سون اي. متفقين. دونك نبداو اول تمرين. j'entoure le mot ou le son. L'instant هذا c'est le son ou s'écrit ou et je lis les mots. دونك طلبوا مني ندور على الكلمة اللي فيها كنسمعوا او. من كتقرا مثلا كتسمع او متفقين وكتكتب بهذه الطريقة او حداها او اي ابخي غادي نقراو الكلمات. دونك حنا نقراو كلمة بكلمة ونشوفوا واش كنسمعوا فيها او. الا كنا كنسمعوا فيها غادي ندوروا عليها، ما كناش كنسمعوا فيها ما ندوروش عليها. متفقين. ونشرحوا الكلمات باش بحال هكا كتستافدوا دي مو جدادين دو فوكابولار اللي غادي يفيدكم ابخي. متفقين. دونك اول كلمه لوب. متفقين. لو لو الذئب لو. فهنايا كنسمعوا بلي كاينه او الوسط. متفقين. لو. متفقين. دونك اون فا اونتوري سو مو غندوروا عليه. ناخذ لون مغاير. متفقين. لا دوزيام كورس. كورس. دونك كنشوفوا بلي كنسمعوا كو او كاينه هنا سي حداها او يو كتقرا كورس وكتكتب او حداها او. دونك حنا اللي طلبوا منا هو انها تكون كتقرا اول حاجه او وثاني حاجه كتكتب سوف هكا او حداها او. دونك هاهي كاينه او حداها او من كنقراها كورس. دونك غادي ندور عليها. لا تروازيام كوراج. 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 شي واحد كيكون عنده شي مات شي كومبيتيسيون ولا شي امتحان ولا شي حاجه كتقولي كوراج تشجع كوراج. متفقين. دونك كندوروا عليها حيتاش كتقرا او وفيها او حدا اي حدا او. متفقين. كانغورو. كانغورو. الكانغورو هو الكنغر. متفقين. حيوان اللي كيكون عنده واحد الجويلب في البطن ديالو وتيكون هاز فيه وليداتو كيبقى ينقز. دونك الكنغر سي لو كونغورو. دونك كنسمعوا كاينه هنا او وهنايا. دونك غادي ندوروا عليها. متفقين. موطو. موطو. دونك ما كنسمعوهاش طويله كنسمعوا غير او موطو ماشي مو. متفقين. دونك هذه ما ندوروش عليها. موطو هي الدراجه الناريه. متفقين. موطون. موطون. دونك هنا كنسمعوا كاينه موطون طويله وكتكتب او حدا او. موطون هي خروف. دونك غادي ندور عليها. وهذا اللي كنديروه كل جمعه شنو هو كوسكوس. كوسكوس. متفقين. كوسكوس. دونك كاينه او حدا او وحتى هنا كاينه او حدا او ولكن واش كنطقوها او ولا لا. دونك كوسكوس ما كنطولوهاش بزاف. دونك شنو بان لكم غادي ندوروا عليها ولا لا. كوسكوس. متفقين. دونك كوسكوس بيان سور غادي ندوروا عليها. اي لا ديرنيير بيزو. بيزو. دونك كتسمعوا في الاخر او بيزو قبله بيزو. متفقين. دونك نعاودو نقراو كلمات كاملين. لو كورس كوراج kangourou, moto, mouton, couscous, bisous. متفقين. Donc je passe l'exercice تاني. J'entoure le mot où le son est s'écrit et
اي جو لي لي مو. دونك طلبوا مني هنا ندور على الكلمه اللي فيها لو سون اي كيتكتب اما اي ولا او افيك شابو ولا ا اي. متفقين؟ دونك شاز كنقراها شاز، دونك كنسمع اي ولكن ما كايناش ا فوق منها، كاينه ا حداها اي، ما كايناش الاولى ما كايناش الثانيه ولكن كاينه الثالثه. اذا شاز غادي ندور على شاز هي كرسي. متفقين؟ لا دوزيام سياج، سياج دونك الا لاحظتوا كنطقها اي سياج. متفقين؟ فيها او فوق منها اكسون اللي هي هاد الاولى، دونك جو في لونطوري. بيش، بيش، بيش دونك حتى هي فيها او فوق منها شابو، دونك غادي ندور عليها. متفقين؟ بيش. سمان، سمان، سمان دونك فيها ا حداها اي كنقراها سمان. اسبوع، بيش هي بيش هي الخوخ، سمان اسبوع. موطون، موطون شفنا الفوق خروف، ولكن واش فيها الصوت ديال اي، دونك كنسموها غير موطون، دونك ما ندوروش عليها. بالي، بالي هو نوع من الرقص، بالي. متفقين؟ دونك غندورو عليها حيتاش فيها اي. متفقين؟ دونك كنا شفنا لا ديرنيير فوا بالي باردون ماشي هو نوع من الرقص، وانما هي المكنسه. متفقين؟ الشطابه هي البالي باردون. شيفغ، دونك شيفغ كنقراوها او فوق منها اكسون كتقرا اي شيفغ، غادي ندور عليها هي المعزه. فوغي، فوغي كنعتذر بعض المرات كلمات ما كنلقاهمش بالعربيه تيتلفوا ليا بعض المرات. دونك فوغي غابه، دونك كاينه او فوق منها شابو وهي طالبينها منا، دونك غندور عليها. ميغ، ميغ كاينه او فوق منها اكسون دونك وكتقرا اي، دونك غادي ندور عليها. متفقين؟ دونك نعاودو شاز، سياج، بيش. متفقين؟ دونك قراو معايا الكلمات باش تعقلوا عليهم. بيش، دونك قلنا بيش هي الخوخ، سياج هي واحد البلاصه كيجلسوا فيها الناس، دونك فيها الكراسه. سمان اسبوع، موطون خروف، بالي شطابه اللي هي المكنسه، شيفغ اللي هي المعزه، فوغي غابه، مير. متفقين؟ دونك maintenant on va passer l'exercice اللي من وراه. L'exercice اللي من وراه 3. Je forme la syllabe et je l'écris. Je l'entoure dans le mot et je le lis. غادي نلاصق هادو مع هذا باش نكون اون سيلاب. من بعد منها غادي نكتبها هنا. متفقين؟ Je l'entoure dans le mot غادي ندور عليها في الكلمة et je le lis ونقراها. دونك غادي نلاصق هاد جوج مع بعضياتهم باش نكون اون سيلاب. اون فوا لاصقها غادي نقراهم، من بعد غادي نقلب عليهم في هاد الكلمة وندور عليها ونعاود نقراها كاملة. متفقين؟ دونك ستيلو بلو باش يبان لكم مزيان. تي حداها او، دونك هادي تي وهادي او. تي حداها او كتقرا تو. متفقين؟ دونك هنا توبي. متفقين؟ توبي. بي حداها او غتقرا بو. بوجي، بوجي. بوجي هي الشمعة. متفقين؟ بوجي هي الشمعة. كيسيون 4. Je forme une syllabe. دونك نفس الطريقة غادي نصاوبو une syllabe، ولكن هنا et je trouve un mot avec la syllabe. غادي نلقاو حنا الكلمة avec la syllabe. هنا عطاونا لي مو، حنا هنا اللي غادي نلقاو لي مو. j'écris le mot. دونك الأولى تي حداها او شنو كتقرا؟ تو. بي حداها او
كتقرا بو. ام حداها او كتقرا مو. اون فوا كتبتهم دابا خاصني كلمات اللي كيبداو اللي فيهم هاد لي سيلاب. مثلا تو غادي نديرو توريست. لي توريست هما السياح. بو دونك بحال هنا بوجي، ولا نقدروا نديرو بول. دونك قرينا في لو تكست ديال بيلي بول، داك الولد مع الكلب ديالو، دونك هو شنو سميتو؟ بول. دونك هيا سميتو بول. لا ديرنيير مو نقدروا نديرو موطون، خروف. دونك توريست بول موطون. اون باس اللي من وراهم. هنا ديجا عطينا ديمو. دونك ار افيك اي كتقرا غي، ولا قريناها في هذه الجمله تقرا غيف. متفقين؟ غيف. غيف هي حلم. متفقين؟ دونك غيف هي حلم. ار افيك اي كتقرا حتى هي غي. وفي هذه الجمله بخي. بخي بخي هي قربه. ار حداها اي غي. دونك واخا كيتكتبوا بطرق مختلفه ولكن النطق ديالهم كاملين بنفس الطريقه. دونك بخيري. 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 بخيري هي واحد الارض اللي كتكون واسعه وكبيره وفيها فيها الاعشاب بزاف، يعني ارض كامله خضراء مثلا. متفقين؟ كنسميوها بخيري. Question 5. Je lis les syllabes. دونك هادو سو سون دي سيلاب، ومطلوب مني انني نقراهم، وماشي غير نقراهم وانما نطقوهم بطريقه صحيحه. متفقين؟ دونك ان حداها او كتقرا نو. متفقين؟ نو. ار حداها او كتقرا غو. غو. اف حداها او كتقرا فو. فو. بو. تي حداها اي كتقرا تي. تي حداها او كتقرا تو. تي حداها او كتقرا تو. ام حداها او مو. سو. دو. كو. جو. دي حداها اي كتقرا دي. دي حداها اي كتقرا دي. اف حداها اي كتقرا في. اف حداها او كتقرا فو. اف حداها اي كتقرا في. دونك في بحال كنضحكو في. فو بحال كتجمع الفم ديالك. ار حداها او كتقرا غو. ار حداها اي كتقرا غي. R avec I كتقرا غي. T avec U ça se prononce tu. R avec U ça se prononce rue. L avec I كتقرا لي. les vi les lu t t. متفقين؟ donc je répète. nous, rue, fou, vous, pou, ti, tu, tu, mou, sou, dou, cou, jou, des, di, fait, fu, fi, roux, ré, ri, tu, rue, lit, les, vi, les, lu, تي تي. متفقين؟ دونك حاولوا تعاودوهم مزيان باش تدربوا عليهم. كيسيون 6. جو لي لي مو. دونك نقراو هاد الكلمات. لا فونيتر. لا فونيتر. لا فونيتر هي النافذة. ان
هيبو ان هيبو. لو هيبو هو واحد النوع من الطيور، متفقين؟ هيبو هو البومة. اون توبي اون توبي. اون سيرين اون سيرين. لا سيرين هي الحورية. ان ايغر. دونك هذيك ايغر احدى اي كتقرا اي ايغر، ومع لا ليزون كنقولوا ان ايغ باردون ايغل. دونك ايغل افيك لا ليزون كنقراو ان ايغل. متفقين؟ ان ايغل هو النسر. اون دوش اون دوش. دونك كاينه دي حداها او، متفقين؟ اون دوش هو حمام. لا كنقولوا جو في بروندر اون دوش، غادي ناخذ واحد سوف استحم. لا تيت لا تيت الراس. اون فلاش اون فلاش سهم. اون بيش اون بيش هي خوخة. لا كري طباشر. لا كري. لا سوب لا سوب. لا سوب هي الحريرة ولا الحسوة. لا سوب دونك هي خضر مسلوقة ولا شي حاجة بحال هكا وكتكون مطحونة. لا سوب. دونك جو ديزي لا سوب هي الحساء، لا تيت الرأس، لا ميزون المنزل، لا فيف هي الفاصوليا. دونك جو ريبيت لا فenêtre un hibou une toupie une sirène un aigle une douche la tête une flèche une pêche la craie la soupe la tête la maison la fève. Donc question 7, je lis les phrases. Le kangourou joue avec le hibou. Donc le kangourou joue avec le hibou. يعني الكنغر يلعب مع البومة. Le fromage de chèvre. Le fromage de chèvre يعني الفرماج ديال الماعز est très bon لذيذ جدا. La chèvre الماعز donne un coup de corne au loup. شنو معنى ان كو دو كورن؟ هي انها نطحاتو. متفقين؟ دونك نطحات شكون؟ لولو اللي هو الذئب. المعزه نطحات الذئب. متفقين؟ دونك لو كانغورو جو افيك لو هيبو. Le fromage de chèvre est très bon. La chèvre donne un coup de corne au loup. متفقين؟ Donc la page 51 سهلة، c'est plus l'écriture. دونك هنايا باش تطلقوا يديكم وتدربوا مزيان على كل حاجه كومون سا سيكري. انا نكتب لكم ان اكزامبل دو شاكا وانتم خاصكم تكملوهم وحاولوا تكتبوهم بشويه عليكم في ورقه ديالكم ديال الوساخ حتى كتدربوا مزيان، عاد كتبوهم في لو كاي ديالكم باش يكون الكتابه زوينه. متفقين؟ دونك في حداها او كتقرا فو. دونك انا غادي نكتب ان سول اكزامبل. دونك في كنطلع بحال هكا ندير او وندير او. متفقين؟ تي حداها اي اللي هي او فوق منها ان شابو. دونك هنا بحال شي طربوش فوق من راسها فاوندي ان شابو. دونك غادي نكتب تي او وندير فوق منها شابو. متفقين؟ لي دونك غادي ندير ال ندير ا وندير اي. فوالا. ار حداها او كتقرا غي. دونك غادي ندير الار وحداها او فوق منه اكسون. سي بون. تي حداها او تو. دونك نكتب تي ندير او
ندير بنزل ونعاود ندير اي او. متفقين؟ فيت، لا فيت هي الحفل. دونك اف او تي و او وندير ليه شابو. بالي اللي هي الشطابة، با عوجتها شوي مي بون. بالي. سيرين، دونك ندير اس اي ار او ان او ندير لاكسون وندير اي. متفقين؟ دونك سي رين. D'accord? Donc je passe, j'écris la phrase en lettres. Donc la phrase خاصني نكتبها en lettres. متفقين؟ Donc je vais l'écrire en lettres. يونس en lettres cursives. يعني بهذه الطريقة ماشي لي lettres. متفقين؟ Younes joue à la toupie. Le pêcheur plonge dans la rivière. Le pêcheur هو الصياد. متفقين؟ plonge dans la rivière يعني غطس فين؟ في la rivière. شنو هي rivière؟ متفقين؟ donc le pêcheur غطس في la rivière اللي هي النهر. Younes joue avec la toupie. Donc je vais l'écrire. Younes joue à la pardon toupie. Voilà. Le pêcheur, donc le pêcheur plonge dans la rivière. Pardon, accent et point. Voilà. Donc نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. سالينا لا فيديو ديال اليوم، تعطلت عليكم في هاد لا ليسون باش حطيتها لكم. جو ميكسكوز بوكو ونتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. نشوفكم دون اون نوفيل فيديو ان شاء الله. ا بيانتو.